السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ورجعنا لكم في فيديو جديد. وبدل ما اطول عليكم ما تنسوش تصلوا على النبي وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتدعمونا بأحلى لايك وكومنت محفز. ويلا بينا. كان قاعد على الكرسي بعدها وبيقول أكيد طبعا ليه بعد ما تمشي من هنا هتروح وتدور على تشين في أقرب وقت، وفي الوقت ده عالم الجوهر السماوي وقرب اللي هو يتفتح، وأكيد تشين هيروح هناك وقربته ليه برضه هتروح على هناك، وعلى حسب الGPS اللي أنا زرعه معاه فأنا عارف هو فين بالظبط دلوقتي، وتقريبا قرب الوقت اللي أنا أروح لهناك وفي وسط مدينة السماء. بتمنى يا تشين دلوقتي اللي أنت ما تخيبش ظني فيك، وبيكون فاتح الخريطة وشايف هو فين بالظبط، وساعتها فعلا تشين بيكون هناك وبيكون في كافي كبير وطلع منه كمية كبيرة جدا من الطاقة، وفي اتنين واقفين قصاده، وواحد فيهم بيقول الواضح ان الخريطة فعلا صحيحة، علشان كده احنا وصلنا لهنا، احنا وصلنا لمدخل عالم الجوهر السماوي، وبيقول ان بس لو كان معايا المفتاح بتاع العالم السري كان زماني اللي دخلت بسهولة، بس المكان ده مليان فخاخ كتير جدا، بس انا اول ما اقدر ان انا الاقي الورث السماوي اقدر الاقي بعد كده غو انتقم منه، وانتقم كمان من البنت الزبالة اللي خانتني دي، والمعلمة بتاعته بتكون واقفة جنبه وبتقول في سرها هو الواضح اللي هو فعلا مش عاوز اللي هو يسكت ومصمم اللي هو ينتقم، وهو بيبص لها بابتسامة ويقول هو انت مفكرة فعلا ان اللي معاه السلاح دي هيقدر اللي هو يدمر اي مملكة بسهولة ويقدر اللي هو يوصل لقمة القوة؟ وهي بتفكر شوية وبتقول انت فعلا معاك حق، تقريبا مفيش اي حد يقدر اللي هو يقف قصادك لو معاك السلاح ده، بس برضه اكيد الغو هيوصل لهنا اول ما العالم ده يتفتح وكل الناس تعرف بالموضوع، بس برضه هو مش هيقدر اللي هو يستخدم كل قوته علشان فيه شوية قيود جوه، وتشين بيقول يبقى خلاص انا لازم اللي انا اخد الورث السماوي واستناه جوه، وساعتها هقدر اللي استخدم السلاح السري وهقدر اللي انا اعمل كل اللي انا عاوزه، وحتى الخادم العجوز بتاعه مش هيقدر اللي هو يساعدني، وساعتها هقدر اللي انا انتقم منه. ايه رأيك؟ وهي بتكون واقفة وهي زهقانة وبتفكر شوية وبتقول بابتسامة يعني كلامك فيه شوية من الصح، بس انت ازاي تخلي ان غاوي يدخل لك لنا بمزاجه؟ هو ممكن اللي هو يجي لك لنا وهو معاه ورقة كسبانة وساعتها يقدر اللي هو يقلب عليك كل الموازين، وهو بيقول تصدق معاك حق، وبيقول في سره هي قصدها ايه بكلامها ده؟ هي ليه مش واثقة فيا وبتثق فيه اكتر ما بتثق فيا انا؟ هي من ساعة ما اخدت حباية منه وهي بتتصرف بطريقة غريبة قوي، والمعلمة بتاعته بتقول له صحيح في حاجة عاوزة اللي انا اقولها لك، القوة الغريبة اللي واقفة ورا بنت عمك المرعبة دي مش عايزين اللي احنا نتواصل معاهم تاني، على الاقل قبل ما نقدر اللي احنا نوصل للقوة اللي احنا عاوزينها. هو بيقول لها انا عارف اللي انت قلقانة عليا بس مش لازم اللي احنا نخاف من بنت عمي، وبيقول في سره هي فعلا خايفة عليا ولا هي اصلا خايفة اللي انا واحد قوتي معاها واقدر اللي انا اتلغاو، انا نفسي اللي انا اعرف هي تعمل ايه لما يجي اللي انا اموت وادي الزبالة ده، وبنيجي اللي احنا نخش جوه الكهف وبيقول لها يلا بينا دلوقتي، وبيخشوا جوه البوابة وساعتها بيطلع منها قوة كبيرة جدا بتوصل للسماء، وكل الناس بتقدر اللي هي تاخد بالها منها، وحد فيهم بيقولوا العالم السري اتفتح، والتاني بيقول اكيد هو ده فعلا العالم السري اللي فيه الورث السماوي، يلا بينا دلوقتي علشان نلحق اللي احنا نجيب الورث ده، دي فرصة مستحيل ايه تعوض، والكل بيبدأ اللي هو يتحرك ويخش للبوابة، وحد فيهم بيقول انا سمعت ان في شيطان قوي جدا موجود جوه العالم السري ده، وهم ما بيخشوا جوه العالم ده بيستغربوا جدا، وفي حد فيهم بيقول هو ايه اللي بيحصل ده، والبنت بتقول هو ليه كل قوتنا اختفت كده مرة واحدة، وبيكون في سفينة طايرة مقربة من العالم السري وده بيكون فيها غاو، والمساعد بتاعه اللي لابس اسود وبيقول له تقريبا العالم السري ده بيقدر اللي هو يقلل من قوتنا، واحنا اصلا ممكن اللي احنا نخش وان يكون قوتنا قليلة جدا جوه، هو بيقول في سره انا فعلا كان عندي حق، المكان ده كله اتعمل علشان يخلي تشين اقوى، ولو انا كلامي صح فزمان تشين دلوقتي اللي هو وصل لمستوى العالم العظيم، وانا لازم اللي انا اخلي اخلص الموضوع ده دلوقتي. هو بيقول احنا نخش العالم السري دلوقتي، والناس اللي واقفه على الارض بيكونوا مستغربين، وحد فيهم بيقول مش دي السفينه بتاع عائله لين؟ وحد تاني بيقول ايوه ده كمان السيد الشاب موجود فيها، وهم بيبداوا ساعتها كلهم هم ينزلوا من السفينه وبيقفوا قدام الباب السحري، وفي واحد من عائله لين بيقول الكل يبعد عن الطريق السيد الشاب نفسه وصل، وغاو بيقول قللوا دلوقتي من مستوى قوتكم علشان ندخل، وفعلا بيخشوا من البوابة، أول ما بيعدوا الناحية التانية بيكون حرفيا في عالم كامل موجود الناحية التانية من البوابة دي، وبيكون تشين موجود وعمال اللي هو بياخد حاجة من جسم حيوان، وساعتها بيلاقي بنت عم ليو وبيكون فرحان بيقول أخيرا جيتي، وهي برضه بتكون فرحانة، وهو بيقول في نفسه أنا بقالي 3 سنين ما شفتهاش وهي دلوقتي كبرت، وصاحبتها بتقول له بلاش اللي انت تبصها بالطريقه دي قاضي انت، وهو بيقول لها انت مالك، انت بنت عمي وانت مالكيش دعوه بالحوار ده كله، انت اصلا ما تستاهلش
يستاهلش ان واحده زي ليو تكون بنت عمك، اللي يستاهلها واحد زي غاو. فهي ساعتها بتتعصب وبتقول انت بتقولي ايه وازاي تتكلمي كده؟ فهي بترد عليه وتقول لها لو كان قريبك ده ما كانش عمك كده ما كانش زمان غاو عاملك بالطريقه الزباله دي. وساعتها هو بيستغرب وبيقول هو ايه اللي حصل بالظبط، حد يفهمني. وهي بترد عليه وتقول بس انت كمان اسكت دلوقتي، هو انت حصل معاك حوار مع اللي اسمه غاو ده؟ هو عمل لك اي حاجه وحشه؟ وبيمسك ايديها. فهي بتسحب ايديها وتقول لا هو ما عملش معايا اي حاجه، هو السيد دلوقتي الشاب لعائله لينا قديمه والرئيس الوحيد ليهم، وهو قوي جدا واللي انت عايز اللي انت تتعامل معاه لازم اللي انت تاخد بالك كويس جدا. هو ساعتها بيضحك وبيقول بلاش اللي انت تخافي، العيله دي بالنسبه لي ولا اي حاجه، ومفيش اي حد يقدر اللي هو يلمسني في العالم السري ده. وجوه الخاتم بتاعه بتكون المعلمه بتاعت تشين بتقول يعني كان غو هو السيد الشاب لعائله غو، ده كان مفيش حرفيا اي سبب يخليه اللي هو سايب تشين عايش كده، هو حرفيا ممكن يكون بيعمل كل ده بس علشان يخليني في صفه. وجوه العالم السري ساعتها في ناس بتبدا اللي هي تدخل، وغو المساعد بتاعه عائله لين كلها بتدخل. واحد من العائله بيقول حتى الاشجار اللي موجوده هنا والعصافير وكل حاجه مليانين بالطاقه. والفارس الاسود بيقول انا 100 مره اقول لك بلاش اللي انت تتخدع بالمظاهر، انت باين عليك اللي انت مش بتسمع كلامي كويس، شغل عقلك شويه، في ارواح شيطانيه هنا وفي فخاخ كتير موجودين في كل حته، المهمه دي خطيره جدا، بلاش اي غلط. حتى غاو بيبتسم بمنتهى الشر وبيقول انا كده عندي طريقه عشان ما يحصل لناش اي حاجه. وبيطلع ساعتها من جسمه خط من الطاقه ويقول دي هي العلامه اللي انا حاططها على تشين، وهو عشان لسه داخل من شويه فعشان كده العلامه لسه موجوده ونقدر ان احنا نتتبعه ونشوف هو مشي ازاي. وانا كده هخلي تشين هو الكلب بتاعي علشان اقدر ان انا الاقي الكنز وهو اللي يستكشف لي كمان الطريق. وبعد شوية وقت وعلى بالليل كده وقدام القصر بيكون في وحش كبير بيترمي على الأرض، وتشين بيكون واقف فوق جثة الوحش ده، وبنت عمه بتكون واقفة جنبه وبتقول لها بقالي فعلا فترة طويلة أوي ما شفتكش، بس أنت دلوقتي بقيت في قمة العالم العظيم. وهو بيفرح وبيقول أنا مبسوط اللي أنت شايفاني قوي كده. جوه القصر ده في الورث اللي احنا جايين علشانه، وبيقول في سره لحد دلوقتي احنا رحلتنا كانت تمام وسهلة وكل ده بفضل المفتاح السري اللي معايا، بس أنا حاسس بحاجة غريبة وقلقان كمان علشان المعلمة بتاعتي كانت هادية طول الرحلة. وهو بيقول يا ليو تقريبا الورث دلوقتي موجود جوه هنا، خلينا يلا اللي احنا نخش ونشوف ايه الحاجات اللي موجودة جوه. وشو بتكون واقفة وبتقول في نفسها الواد ده فعلا محظوظ جدا، كل دي فرص جات له على طبق من ذهب. وساعتها هو بيخش هو واصحابه، وفي حد فيهم بيقول على حسب المعلومات اللي موجودة في الخريطة فتقريبا صاحب الميراث السماوي قريب جدا، والمفروض ان في قصر جوه القصر في مكان صعب جدا اي حد يوصل له. وتشين بيقول الهالة الشيطانية بقت موجودة وقوية جدا هنا وعشان كده لازم اللي احنا ناخد بالنا. وساعتها في وحش كبير جدا بيكون واقف فوق القصر والكل بيترعب اول ما بيشوفه، والوحش بيهاجم عليهم بسرعة كبيرة جدا من ناحية تشين واصحابه. بس ساعتها تشوف ضربة واحدة بظهر ايديها قلم الخدامين ده بتقوم رازعاه في الحيطة بتكسر بيه بتاع 7 حيطان تانية، وفي وحوش كتير تانية بتخوفهم من كل حتة. ولو ساعتها بتقوله في وحوش كتير هنا، روح انت ودور على ورث واحنا هنقف هنا ونحميك. وهو بيقول خلاص تمام استنوني انا هجيب الورث وهرجع لكم بسرعة علشان اساعدكم. وهو ساعتها بيسيبهم وبيخلع علشان ياخد الورث. ولو هي ماسكة السيف بتاعها بتقول احنا لازم اللي احنا نقتل كل الوحوش دي. بس فجأة بتستغرب من هالة شيطانية هي عارفاها كويس قوي، وكل الوحوش اللي قصادها بتتنسف من قدامها وبتطير في كل حتة ولا كأنهم شوية نمل اتنفخ فيهم. وهي بتقول هو فعلا غاو وصل. وساعتها الشر الأعظم غاو بيكون وصل، وهي بتقول انت بتعمل ايه هنا وازاي جيت بالسرعة دي لهنا؟ وهو بيقول لها الموضوع كان سهل قوي، كل ده اصلا بفضل اخوك تشين. فهي ساعتها بتقول علشان كده انت ما قتلتوش، انت كنت زارع فيه جهاز تعقب عشان يجيبك لهنا عند الورث السماوي. وهو بيقول لها اخيرا شغلت عقلك مرة واحدة. وهي بتقول له بس انا مش فاهم اي حاجة، انت عارفة قوية جدا وتركه كبير، انت ليه عايز الورث ده؟ مش هيفيدك بحاجة. فهو بيقول لها كل اللي هو طالبه منك دلوقتي اللي انت ما توقفيش في طريق علشان انت واصحابك مش هتقدروا اللي انتوا تعملوا اي حاجة قصادي ولا قدام عائلة لين. وبيقول لعائلة لين اللي هم يفتحوا الطريق، وساعتها على طول كل واحد فيهم بيبدأ اللي هو يطلع قوته ويهاجموا على كل الوحوش
الوحوش اللي موجودة، وليو بتكون خايفة جدا وصاحبتها بتكون خايفة عليها. بس فجأة المساعد بتاعها غو بيقف قصادها ويقول لها أحسن لك اللي انت ما تتحركيش، وهي بتكون مستغربة وبيحصل انفجار كبير جدا بسبب هجمة عائلة لين، والوحوش بتكون عمالة بتطير في كل حتة بتدمرين كل حاجة قدامهم، وكلهم ساعتها بيكونوا متصابين، وليو بتكون تعبانة ومش مستحملة متضايقة جدا من غاو. وغاو بيقول للمساعد بتاعه مش عايز أي حد اللي هو يعدي من هنا، وهو بيقول له حاضر ما تخافش احنا نتصرف في الموضوع ده. وفي الناحية التانية عندي تشون بيكون طالع عند سلم القصر وبيقول أيوة أنا حاسس بالورث، هو خلاص قريب من هنا، استني بس يا ليو هجيب الورث وهاجي بسرعة علشان أساعدك. وبيقف قصاد البوابة الكبيرة اللي بيكون طالع منها هالة شيطانية، والمعلمة بتاعته بتقول له المكان ده أكيد مش أمان خالص من جوه ومليان فخاخ وفي طاقة شيطانية كتيرة جدا طالعة. وهو بيقول خلاص أنا هاخد بالي كويس، وبياخد ساعتها حباية غريبة وبيقول أنا أصلا معايا دلوقتي حباية علشان أقدر اللي أتعامل مع القوة الشيطانية دي. وبيحط ساعتها إيده على الباب وبيقدر اللي هو يفتح الباب، والهالة الشيطانية ساعتها كلها بتخرج مرة واحدة. وهو بيقول المكان ده فعلا يستاهل سمعته، المكان ده فعلا مرعب جدا واكيد في شخص عظيم ومرعب هو اللي عمله. وجوه بيكون في حد قاعد على الكرسي في اخر القصر، وده اصلا بيكون هيكل عظمي وفي رمح كبير جدا مغروس في صدره. وتشين ساعتها بيكون واقف وهو مستغرب وبيقول هو انا مش فاهم الورث موجود فين بالظبط. بس ساعتها في صوت بيجي من وراه وبيقول الورث موجود جوه الجثة اللي على العرش. وهو بيكون مستغرب ومرعوب من الصوت ده وبيقول انا عارف الصوت ده كويس، لا اكيد مش هو، اكيد مش هو. وبيلف وبيكون كابوس الاعظم امبراطور ظلام غاو واقف بضحكته الشيطانية. وتشين بيقول له انت ازاي وصلت لهنا؟ هو بيقول له تصدق ان انت فعلا عيل غبي، هو انت يا ابني ما بتتعلمش خالص، الحمار هيفضل حمار طول عمره، انا اصلا بقالي نص يوم كامل موجود هنا وانت كنت عايز تفتح الباب علشان كده قلت لا ما ضيعش الوقت واسبقك. ولو عايز اللي انت تعرف انا جيت هنا ازاي فاسأل نفسك علشان انت فعلا ساعدتني كتير قوي عشان اقدر ان انا اوصل لهنا. وهو بيكون متضايق وبيقول في سره ازاي ده حصل، اكيد في حد كان بيقول له ودى انا فين وبعمل ايه، واكيد مش بنت عمنا علشان دي اكتر حد ابصق فيه. وساعتها بيبص على الخاتم بتاعه وغاو بيقول ايه اخبارك يا معلمه، بقالي فتره طويله جدا ما شفتكيش، ايه عامله ايه؟ وساعتها على طول تشين بيتصدم بيقول هو انت كنت السبب، هو انت اللي خنتيني وانا كنت بثق فيكي؟ هي دايما كده خيانة بتيجي من أقرب الناس. وبيقلع ساعتها على طول الخاتم وبيرميه على الأرض وهو متعصب جدا وحاسس بالغدر والخيانة. والمعلمة بتطلع من الخاتم السحر وبتقول يا تشين انت فعلا خذلتني فيك، وانت مش فاكر اللي انا وانت كنا مع بعض لفترة طويلة جدا؟ ما احنا كنا مع بعض على الحلوة والملة والحادقة والحلوة، بس انت دلوقتي بوظت كل حاجة علشان تقطع علاقتك بيا. وهو بيكون حاسس بالخيانة والغدر وبيقول بس انت دلوقتي ساعتها علشان يقتلني ويديك واقفة قدامي ووشك الحقيقي بان ولسه مع ذلك قادرة ان انت تتكلمي كلام زي ده؟ وكمان كنت هادية جدا طول الفترة اللي فاتت، انا دلوقتي فهمت كل حاجة، انت كنت حاسة بالذنب وانا كنت بفكر نفسي ان انا غالي عندك، بس واضح ان كل ده كان وهم، انت زيك زي غاو، انتوا الاتنين خاينين. وهي ساعتها بتكون متضايقة جدا من الكلام اللي بتسمعه، بتقول لو ده فعلا هو رأيك فيا فأنا مش مضطر ان انا افسر لك اي حاجة، ومن النهارده مفيش اي علاقة ما بينه وما بينك. وساعتها النظام بيطلع اللوحة الغاو لقد انقطعت العلاقة تماما ما بين تشين والمعلمة بتاعته، وبذلك نقاط حظ تشين الآن هي أدنى مستوى ليها، وانت هتاخد 1000 نقطة خبرة من نقاط المثير السماوي. وهو ساعتها بيبص للمعلمة وبيقول انت ازاي رقيقة كاوي كيوت، وهو بيعاملك بالاسلوب الزبالة ده. وهي بتقول له شكرا جدا على الحباية غالية اللي انت اديتها لي، اصلا لولا الحباية دي كان زماني اللي انا لسه بعتمد على واحد مش قادر اللي هو يكون قوي، انا اصلا روحي كانت عمالة ليه بتختفي مرة في مرة لدرجة لو كنت قربت اللي اختي تماما. وتشين ساعتها بيكون واقف وهو متضايق جدا وحاسس بكل الغدر والخيانة دي واللي هو اتضحك عليه، وبيقول واضح ان الولد الغبي ده كان مفكر ان انت فعلا خنتين. وهي بتقوله خلاص مش مهم، كل حاجة عموما ما بيننا خلاص اتقطعت، هو كان مفكر ان انت كنت عمالة بتقولي لي هو فين وبيعمل ايه ورايح فين وجاي منين، لو فعلا الموضوع كده فانا اسف جدا وحقك عليا. وهي بتقول له لا الموضوع كده كده مش ذنبك، وبتضحك وبتقول في نفسها هو فعلا قدر اللي هو يعمل كل حاجة علشان يكسبني، وتشين عمل كل حاجة علشان يخسرني. وتشين ساعتها بيتضايق وبيقول بصوت عالي كفاية بقى كلام انتوا الاتنين، هو انت حيوان ولا حاجة وما بتحسش؟
انتوا الاتنين دلوقتي عاوزين اللي انتوا تقتلوني، وكنت مستنيني عقبال ما افتح الباب ده. وغاو ساعتها بيرد عليه وبيقول له انت يا حمار كان معاك معلمة قوية جدا زي دي، وانا كنت بحاول لا افهمك الموضوع، بس انت غبي، وهو حمار هيفضل طول عمره حمار. هي اصلا رفضت العرض بتاعي وقبلت بيك كالسيد بتاعها والتلميذ بتاعها في نفس الوقت، بس انت غبي جدا، وواحدة زيها اصلا زي الالماس عملة نادرة جدا وصعب جدا اللي انت تلاقي منها، بس انت قطعت علاقتك بيها من بعد ما وصلت اللي انت عاوزه اللي هو الورث السماوي، واول ما عملت كده ساعتها على طول دوست عليها اول واحده. وهو بيقول له يا غبي انت اللي غبي، انت كنت متفق معاه عشان تموتني. وساعتها غاو بيضحك وبيقول له هو الحمار كده يفضل طول عمره حمار، بس انت فعلا غبي، انت ازاي لحد دلوقتي ما سالتش نفسك انا ليه لحد دلوقتي كنت كل ده سايبك عايش؟ دي للاسف كانت نهايه الفيديو بتاعنا، فما تنسوش تشتركوا في القناه عشان يوصلكم الفيديو الجديد اول ما ينزل، اللي هو هيكون بكره ان شاء الله طبعا، وتدعمونا باحلى لايك وكومنت محفز عشان تساعدونا في اللي احنا نكمل تنزيل. وصلوا على النبي، وكان معاكم ميدو احمد، سلام.